السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة يوميات نهاد. جبت لكم حدث شيق من مسلسل الطيور المجروحة. مريم تعمل مع كنان في الشركة أحداث شيقة، نخليكم مع التفاصيل. كنان وتحسين في الشركة مع بعضياتهم كيهضروا في الأمور ديال الشركة، وداك الراجل يعني الشريك ديالهم جديد كيهدر على واحد التصميم. كانوا صوبوه عفوا، ولكن ما مقتنعش به، كيقول لهم شي حاجه ناقصه في هذا التصميم. بقى كيفكر شنو غادي يديروا فيه. من بعد غادي يقول لهم كينان خصنا شي حاجه نضيفوها لهذا التصميم، خصنا شي اضافات. ميلي بدات كتضحك وتما غيقولوا لمريم اش بان ليك مريم، شفناك سكتي ما هدرتيش. تحسين بدا كيبتسم معاها، قال لها كيف جاك هذا التصميم هذا، واش زوين، واش ممكن تضيفي ليه شي حاجه. هي بقات ساكته، ولكن غنشوفوا ان مريم غادي تشد داك التصميم هي بيديها، وغتبقى تشوف شنو ناقص تما وشنو ما ناقص. من بعد غادي يبقاو هما غير كيشوفوا في بعضياتهم، وتحسين غيقول لها شدي التصميم بيديك وشوفي كيفاش جاك، واش ممكن تزيدي ليه شي اضافه. داك الوقيته غادي تكون مريم متوتره وغتشد في يدها داك التصميم، وطبعا هي من دائما عندها هوايه ديال الرسم، وبقات كتزيد شي اضافات زوينه تما في ديك الرسمه. تحسين عفوا ميليس ما عجباش الحال، بقات غير كتشوف فيهم وكتقول كيفاش هادي يعني جات غير مورانا، وشوف شنو دارت. تحسين كان فرحان عجبو الحال، وداك الراجل حتى هو كيشوف شنو كدير مريم. كاملين غادي يتفاجئوا ملي غيشوفوا ان مريم زادت اضافه زوينه لداك الرسم هذاك بزاف. وداك الوقت غادي نشوفوا ان كينان حتى هو عاجبو الحال، مقتنع بالمهارات ديال مريم، وعارف ان مريم عندها كفاءة كبيرة في الرسم. يعني ماشي شي حاجة جديدة عليه، هادشي هذا هو عارفه متوقعه. ولكن ميليس اللي ما حملاش راسها، ميليس اللي مقلقة. اما اسيل غتبان لينا غادي تكون كتحلم، وغادي تنوض عاود مخلوعه من الحلم ديالها، وهي كتقول انا اش كندير هنا، دابا يجي شي واحد ويلقاني هنا، راه يعني الحياه ديالي دابا هكذا في خطر. غتبقى خايفه بزاف، وغنشوفوا ان سميه جات لعندهم كتدق في الغرفه. الوقت اللي اسيل كانت خارجه من الغرفه، ديك الساعه سميه دقت وبقات غير مصدومه. اسيل غنتقلوا الشركه نشوفوا داك الراجل عجبو داك الرسم اللي صوباتو مريم، قال ليها ما عندي ميت سالك، هادشي هذا رائع بزاف، ما كنتش متوقعك انك عندك موهبه كبيره. داك الساعه كنا بقى كيشوف وقال لهم شوفوا هاد الاضافات هذه اللي زادت مريم خلتني نقتنع، ومبروك علينا العمل الجديد. صافي حنايا غادي نديرو هاد الشي هذا، انا ما كنتش مقتنع، ولكن بالفضل ديال مريم ديك اللمسات الاخيره اللي ضافت في الرسمه هي اللي زينتها. ميليس غتقلب الكاس ديال الماء على داك الرسمه غير بالعاني باش تخسرها، لان جاتها الغيره من مريم. وداك الوقيته قالت لهم سمحوا لي انا ما درتهاش بالعاني. بقات مريم مصدومه، ولكن داك الراجل غادي يقول لهم انا غادي نصورها بالهاتف، يعني غيجبد الهاتف ديالو غيصور داك الرسم باش ما يضيعش، ويديرو في حالونيت ويكون الاختيار ديال مريم. طبعا بقات ميليس مصدومه ما عجباش الحال، وداك الراجل غتجيه مكالمه وغادي يخرج. اما جميل غادي يبان لينا كيفكر في المفاجاه اللي غاديرها للزوجه ديالو، كيقول شنو غندير ليها شنو مهم. كيفكر واش هي غادي تفرح بهذه المفاجاه، واش تبغي تسافر معايا ولا لا. غادي يبقى هكذاك غير كيتسائل ما عرفش شنو يدير. في واحد اللحظه غادي يبان لينا انه هكذا كيفكر، وغادي يتخلع ملي غادي يسمع مريم انها كتحلم وكتقول لا لا ما تخلينيش، عافاك ما تخلينيش، وكتغوت. هو شافها هكذاك نض عندها كيجري، بقى كيفيق فيها كيقول لها عائشه عائشه فيقي. داك الساعه هي بداك الخلعه غادي نشوفوها عنقت جميل، وغتبقى عائشه معنقه جميل، وهو كيقول لها هي كنتي غير كتحلمي ما كاين والو. قالت شكرا لك بزاف لانك فيقتيني. قال لها نمشي نجيب لك الكاس ديال الماء، قالت له لا بلا ما تجيب لي لا ما لا حتى شي حاجه انا بخير. وداك الساعه هكذاك غادي تبقى معنقاه، غتقول له حلمت واحد الحلم خايب بزاف. قال لها غير رجعت نعسي، ما كاين حتى شي حاجه الحمد لله، غير هذا غير حلم وصافي، ماشي شي حاجه ديال بصح.
ومن بعد عائشه غادي ترجع تنعس، وجميل غادي يرجع يكمل يقلب على المفاجاه اللي غادي يدير العائشة عفوا. وداك الساعة غيبقى يشوف فيها وهي ناعسة، لانه كيبغيها من قلبه وما قادش يبين ليها حتى شي حاجة. اما الشركة غادي نشوفوهم مازالين جالسين تما، وغنشوفو ميليس كتشكر العمل ديالهم وكتقول لهم بلي مريم ما عندهاش خبرة في العمل. داك الراجل غادي يقول لهم صافي انا صورت هاد الرسمه وصيفطتها لايطاليا وكل شيء عجباتو، دابا صافي غنبداو العمل ديالنا. قال لهم دابا خصنا نشوفوا الثوب اللي غادي نخدموا به. ميليس قالت لهم غادي نخدموا بالحرير. من بعد مريم قالت لهم لا، كاين واحد الثوب اللي هو زوين يجي به هاد الفستان احسن من الحرير. هاد الفستان هذا غادي يواته الثوب واحد اخر. كينا نبقى غير كيشوف عجبو الحال بزاف وفرح، لان هو كيثيق في الذوق ديال مريم وعجباتو الطريقه اللي كانت كتهضر بها واثقه من نفسها. اما ميليس قالت لهم داك الثوب هذاك اللي قالت مريم راه ما غاديش يناسبنا، وطبعا هي ما عندهاش فكره في هاد الشركه، لا على الشركه لا على حتى شي حاجه، عمرها ما خدمت وهي مبتدئه. كاين ما بغاش ما عجبوش الحال. وداك الراجل الشريك ديالهم جديد غادي يقترح على مريم العمل في الشركه باش تخدم معاهم وتكون شريكه ديالهم. مريم بقات غير كتفكر ما جاوباتوش، ما قالتلو ليه لا. طبعا بقات كتقرر تشوف الحاجه اللي غادي تناسبها. وداك الراجل كيقول ليها ضروري خصك تردي علينا الخبر، لاننا فعلا محتاجين ليك تكوني معنا في الشركه وتخدمي معنا، وانا تايق في الاراء ديالك وفي اي حاجه ديالك. من بعد غنشوفو ان ميليس ما حملاش داكشي وكتبغي تطيح بمريم وتشوه بالسمعه ديالها، وخصها غير امتى مريم تمشي في حاله من الشركه ما حملهاش. لكن داك الراجل غادي يحاول ياكد على مريم باش تخدم معاهم تما في الشركه، وغادي يقول لها ردي علينا الخبر لاننا في امس الحاجه ليك انك تساعدينا وتعاونينا في بزاف ديال الحاجات. داك الساعه مريم غتبقى غير كتفكر تحسين غادي يعجبو الحال لان مريم زوجة ديالو. وكينان غيبقى يقول مع راسو انا خصني غير امتى نبعد تحسين ومريم من الشركه، ودابا عاد هذا الراجل غادي يخليهم يكونوا قراب لينا. كيفاش غادي ندير؟ بقى مسكين متوتر ما عارف شنو يدير، لان سحاب له مريم غير كتضحك عليه. وميليسا هي ما عجباش الحال، هي خصها غير مريم تبعدها في حاله من الطريق. بقات هكذاك متوتره. تحسين غير كيبتسم فرحان بزاف، داكشي هذاك اللي كان كينتظر. وكيتسمى ان داك الراجل شريك جديد هو اللي باغي مريم ماشي هو اللي غادي يفرض شي حاجه. وبقاو هكذاك في واحد الاجواء اللي هي متوتره وكيستناو كاملين الرد ديال مريم شنو غادي تقول ليهم. ميليس بدات كتقول ليهم الا خلينا مريم في الشركه وخدمناها معنا فغادي تسبب لنا خطر على الشركه وغادي ندمروا. ما خصهاش تكون هكذاك، ضروري خصنا نشوفوا شي حد اللي هما ناس اكفاء، لان الناس اللي كنتعاملوا معاهم ناس عندهم مهارات عاليه. كينا بقى غير كيشوف. ومن بعد داك الراجل غادي يقول يعني هاد الشريك الجديد الا ما بغاتش مريم تخدم في الشركه راه ما غادي ندير حتى شي حاجه معكم وغادي نسحب في حالي، لان ضروري عجبني العمل ديالها، وانا العمل ديالها هو اللي قنعني وخلاني انني نستمر معكم ونبدا معكم في العمل الجديد. داك الساعه مريم بقات غير مصدومه، يعني الا ما وافقتش غادي يمشي في حاله داك الشريك وكل شيء غادي يولي يعني ما عنده حتى شي قيمه. غادي نشوفوهم انهم هكذاك متوترين وكل شيء ما عارفين شو الراي ديال مريم. وكينان كيقول مع راسو الا مريم وافقت تخدم هنا غادي نبقى نشوفها كل نهار في الشركه، كيفاش غادي نتحمل هاد الشيء؟ داك الراجل غادي يقول لمريم انا كنستنى الرد ديالك، كنستنى الاجابه ديالك، يلا جاوبينا دابا. مريم بقات هي كتفكر كتقول كينان الا انا رفضت العمل معاهم في الشركه الخدمه غادي تمشي، غادي تضيع لكينان، وانا كنفكر في المستقبل ديال كينان. وغيبقاو كاملين كينتظروا الجواب ديال مريم وهي غير ساكته كتقول لا انا ما وافقتش صافي غادي نخسر كلشي غادي يمشي حتى الشركه غادي تحطم. وغتبقى هكذاك ما عرفاش شنو تقول، ونفس الوقت ما خصهاش تكون قريبه على كينان. كتقول انني غادي نسبب خطوره ليه، لان ملي غنبقى نشوفو في الشركه كل نهار غادي يكون خطر بالنسبه ليا، لان كينان غادي يتقلق بزاف ملي غادي يشوفو كاين قريب عليا.
غنتقلوا عند عائشة، غادي نشوفوها ناعسة والجدة ديال جميل جات كتطلع ليهم. غادي تكون عائشة ناعسة وغادي يكون جميل في الارض شاد الحاسوب في يديه وداتو عينو نعاس هكذا. غادي تجي الام ديال عائشة تقول لها انت اش كديري هنا، علاش كتطلع ليهم، شني بغيتي منهم؟ غتبقى غير ساكته. ديك الساعه غنشوفوا ان عائشه فاقت وغادي تلقى جميل ناعس في الارض وشاد داك الحاسوب في يديه، بدات كتقول شنو هذا كيدير. ملي غادي تمشي تشوف شنو غتجبرو انه كيشوف الدار ديال الكرا، بغى يشوف شي دار يكريها. داك الساعه قالت اذا صافي الموضوع ديال الطلاق ديالنا قريب يسالي. طبعا جميل كيفكر باش يمشي يسكن في شي دار جديده. ومن بعد غنشوفوا ان سميه حلت الباب ودخلت عند الابن ديالها تامر. اسيل بقات ورا الباب كيف ما كنشوفوا في الصوره، بقات مخبيه. ومن بعد غادي تكون شي حاجه يعني في الارض ديال اسيل طايحه، واسيل بقات كتقول صافي انا دابا في ورطه، كنخاف انها ضعق بيا سميه. بقات هكذاك سميه ما شفتاش وغادي تغطي تامر بالغطا وغادي تخرج عاد ارتاحت اسيل. اما الشركه مريم غادي تقول لهم غير سمحوا لي ما غاديش نقدر نخدم معكم في الشركه، لان باش نبدا عمل معكم خصني نكون مستعده ليه وانا ما مستعداش في هذا الوقت هذا. داك ساعه تقول لهم انا كنتمنى ان الراي ديالي ما ياثرش على شي حاجه، ويعني نتوما في الكفايه في العمل. لكن داك الراجل غيقول لها انا يمكن فاجاتك بهذا القرار، ما كنتيش دايره يعني في حسابك، لكن انا كنتمنى ان القرار ديالي يكون يعني مناسب ليك، لاننا محتاجين ليك بزاف. وحتى الشريك ديالي واحد الراجل اجنبي شاف التصاميم ديالك وعجبوه وقال انه موافق للعمل بخصوص هاد التصاميم اللي شاف. كيفاش غادي نقنع هاد الراجل؟ غادي يقول لها عافاك حاولي تفكري. تحسين غادي يهدر مع هداك الراجل غادي يقول له عافاك هدر مع الزوجه ديالك وقنعه. داك الساعه يقول له انا كنحترم القرارات الزوجه ديالي واللي بغاتو هي اللي كديرو. المهم بقات ميلي صغير كتشوف وغادي تقول لهم مريم انا يعني اتخذت قرار هو اللي غادي يناسبني، هو انني ما نخدمش معكم في الشركه. وداك الوقت غادي نشوفوهم هكذا غير كيشوفوا في بعضياتهم، وكاينين كيقول الا خدمت مريم هنا راح تكون كارثه نبقى نشوفها كل نهار. وداك الساعه داك الراجل غادي ينوض وغادي يقول لمريم انا كنستنى منك امتى تجاوبني وتعطيني اخبار جديد على اساس العمل ديالك واش ممكن توافقي تعملي معنا. وغادي يمشي. سميه غادي تبقى تشوف في الابن ديالها واسيل خايفه بزاف كتقول كنتمنى غير امتى تخرج لانني كنت في ورطه. غادي تمشي في حاله سميه وغتسد الباب. من بعد اسيل غادي تخرج وغتقول الحمد لله بلي نجيت هاد المره هادي. وتامر كان ناعس. داك الوقيته غنشوفو ميليس هو وكينان، ميليس وكينان جايين يعني جاو من العمل. غادي تلاقى معاهم اسيل غتقول لها فين كنتي؟ قالت لها كنت في الصالون كان عندي شي اشغال تما كنصاوبه. صافي ما قالت لها حتى شي حاجه. وتم ميليس غادي تقول لها خصك تقومي بالاشغال ديالك على ما يرام. صافي وغادي يبان لينا انا كينان كيف فكر مسكين وكيقول راه مريم عندها موهبه كبيره، وغادي يبقى يفكر الكلام داك الراجل ملي كان كيشكرها وملي كان كيقول لها ان التصاميم ديالك رائعين بزاف وانتي مصممه عندك مهارات كبيره. بقى كيتذكر داك الشيء وهو كيتألم لان كينان كان بغى مريم تكون ليه ماشي تكون لتحسين. وفي هذا المشهد غادي تنتهي الحلقه ديالنا اللي كانت مليئة بالأحداث والمفاجآت، أحداث شيقة شفناها. وإن شاء الله كنتمنى أن الفيديو يكون نال الإعجاب ديالكم. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا له جيم باش تشجعوني نحط لكم المزيد من الفيديوهات الأخرى لمسلسل الطيور المجروحة قبل عرضها على قناة دوزام إن شاء الله. شكرا لكم على المتابعة. دمتم في رعاية الله وحفظه وإلى اللقاء.